السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ إن شاء الله كلكم تكونون بخير. اليوم راح أسوي على الغداء مسخن دجاج. شوفوا لي الدجاج شلون ذايب، بس المسخن سويناه بطريقة كلش سهلة وبسيطة. هاي الفترة أنا كلش حابة أسوي الوصفات بصورة سهلة ودا أبسطها عليكم. هذا كان غدانا، سهمكم العافية. تعالوا أعلمكم طريقته. أول شيء البصل قطعته شرايح، استعملت البصل هذا الأبيض، ضفت عليه تقريبا نص كوب من السماق، وضفت عليه ملح، وراح نضيف عليه الفلفل الأسود، وراح أضيف فوقه زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي جاي أستعمله هذا عصر بكر درجة أولى طبعا، وما بي يعني شلون نقول يفيده للرجيم. فضفت كمية همينة حلوة وقلبتهن سوا لحد ما انخلطت المكونات كامل عندي. طبعا أنا راح أشوي بالفرن وبهذا القالب مالتنا، فقلبتهن كل زين. وتعالوا هسه نتبل الدجاجة. التتبيلة مالت الدجاج ايش سوينا؟ هنا الدجاجة أني غسلتها زين وبمي وملح، وحضرنا التتبيلة سماق، ملح، فلفل أسود، خاشوقة صغيرة مال معجون، وخاشوقة صغيرونة من الكاتشب، وزيت الزيتون. ضفت كمية نخلطها كل زين، وشوية راح أضيف فوقها مي حتى تصير عندنا لينة، وراح نجي نتبل بيها الدجاجة مالتنا. طبعا الدجاجة أني مزرفتها هيك بالسكينة حتى تكون التتبيلة تدخل عندنا بيها بكل مكان. شوفوا هنا أنا ورا ما ضفت المي شلون صارت عندنا. راح نتبل الدجاجة كلش زين، نحاول نفرك الخلطة بيها حتى تدخل بيها الأعماق، وأتبلها من الجهتين بهذا الشكل. طبعا حتى داخل الجلد تقدرون تخلون التتبيلة اللي سويناها، لأن احنا صارت عندنا كمية حلوة من عندها. راح أقلبها هسه على الجهة الثانية، وراح أضيف عليها التتبيلة. طبعا أنا المسخن مسويت لكم إياه بالطريقة الأصلية موجود بالصفحة، ومسويت لكم مسخن رول همينة موجود بالصفحة اثنيناتهم. وهالمرة حبيت نسويه بالفرن مو على الطباخ، طريقة سهلة وسريعة، وإذا عندك خطار راح كلش تفيدك وكلش راح تعجبكم الوصفة. هنا ورا ما كملنا تتبيلته، شوفوا الدجاجة حتى اللون تغير. راح أضيفها فوق البصل، واللي بقى عندنا من التتبيلة بالجدر مالتنا راح أشيلها همينة، وراح أضيفها فوق البصل منا ومنانا. راح أغلفها بالسيليفون، وراح أروح أدخلها للفرن على 180 درجة. طبعا راح أشعل بس النار الجوة، تقريبا أخذت بالفرن من ساعة إلى ساعة وربع. بعدها راح أشيل السيليفون من عندها، وناخذ من الخلطة مالتنا ونخلي فوق الدجاجة، وراح أرجعها للفرن حتى تاخذ اللون. هنا راح أطفي النار الجوة، وراح نشعل النار الفوق حتى تتقسى بالوجه. وهنا وراها طلعتها من الفرن، وخرنا الدجاجة على صفحة، وجبنا قرصة الخبز، غمستها بزيت الزيتون وبالسماق كل زين. هنا أنا غرقتها مثل ما تشوفون. طبعا جناوي تصور لي، والتصوير مال جناوي تحفة ماكو مثله، بحيث تصور بغير مكان أصلا. فهنا ورا ما غمستها كامل راح نخليها بالماعون مالتنا، وخليت الدجاجة فوقاها. وجبت البصل اللي كان عندنا بالتبسي مالتنا، خليته داير مدايرها، وزينتها بشوية معدنوس أو كرفس حسب الموجود عندكم. طبعا التمن هاي الأيام احنا دائما نخلي فوقها فستق وكشمش، كلش طيب. طبعا أكل كان كلش طيب، وعلينا وعليكم بألف عافية. وكانت وياكم الشيف مها، ولهنا يخلص الفيديو. إذا عجبكم خلوا لايك واشتراك للقناة وتعليق حلو من عندكم، ومع السلامة.